واش خلوطه حنونتيني؟ ضربت لك ال marron بال marron وقاعدتك. واش من خلوطه؟ Mais tu es folle, mais tu es folle. حسبتيني من القليطات هذوك اللي يضلوا يقلطوا عليكم؟ واش بيك هبلتي؟ Mais tu n'es pas normale. هباك انا هكذا ترفدي تحطيني في السوق 200 مليون ولا 300 مليون هكذا في الجزائر بلا انايا. حنوتي، علاش حنوتي؟ وراهي خلوطه وجالوطه. C'est du marron, un sac, une petite robe, des bottes من تحت avec des Ugg. راني دايره غير l'écharpe هكذا parce que راني رايحه consulat et tu vois, je vois pas انا وراهي الخلوطه ولا عليه هو الخلوطه. Mais j'ai rien fait. البني وداير حالة كاع يلبسوه فوق الحجاب، داير حالة عادي. اشتي وانا ما يقولوا لي عيب، ما فهمتش غيرو. Ah, c'est pas vrai. الزربو الزربو.